كان فيلم The Great Flood الطوفان العظيم يبدو واعداً عند عرض الإعلان الترويجي له على نتفليكس، وكان من الممكن أن يكون فيلم الكوارث المنتظر منذ زمن، لكن للأسف أضاع فرصته، إذ تاه بين الأنواع السينمائية المختلفة وغرق في تناقضاته الخاصة. صدر فيلم The Great Flood على منصة البث في 19 من ديسمبر، وبمشاركة اثنين من أبرز الممثلين الكوريين الجنوبيين، كيم دامي من مسلسل Our Beloved Summer وبارك هاي سو من مسلسل Squid Game. لفت الأنظار سريعاً بفضل حبكته المشوقة، وذلك بعد عرضه العالمي الأول في الدورة 30 من مهرجان بوسان السينمائي الدولي في سبتمبر 2025، لكن كل ذلك كان بلا جدوى. حول فيلم الطوفان العظيم. فيلم The Great Flood هو فيلم كوارث كوري جنوبي يروي قصة آنا، عالمة تحاول النجاة من فيضان عالمي مفاجئ سببه اصطدام كويكب بالقارة القطبية الجنوبية، ومع اجتياح المياه لشقتها طابقاً طابقاً تكافح للصعود إلى السطح برفقة ابنها جائن، وهو طفل متبنٍ قامت بتربيته.